بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيتما لسنا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله نرنسول في يوم الدرس ألي سوال في الأدعية من القرآن، السنة النبوية. أشكو ما جات العبادة وقضية تسهيل الخلق إخصاد يحتاج الدعاء، ما كان الدعاء أي غير ربي سبحانه وتعالى باش أتيدي كاس يقبل. أشكو ممكن تظلمت، ممكن تزالت، ممكن تصدقت، ممكن تسكرت كل شيء يقول يقبل ربي الحاجات واخا يسكر الخلق، المجهود نسيقول تي لله. إلا القرآن الكريم إذا كان يسد ربي سبحانه وتعالى الذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون. الناس ومن عائشة تنطف من صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله، إذ الآية تخرت سوالخ ويدا يتاكل دويدا يتزنون دويدا يسال الخمر. الناس لا يا ابن التصديق، أرد سوالخ ويدا يسكر العبادة أرتضى بطن ربي أسيدي كاسني قبل. إذا إن شاء الله نرى نشرح البعض الأدعية سكر القرآن والسنة الدايرة دا غينفع إميجات العبادة. نغشكر ربي أيضا غزاس يومن إن ربي سبحانه وتعالى: وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. إني ونربي النون غراطيد باش هذا ونستجبغ، باش هذا ونجاوبغ. إذا ما يجي الدعاء هو القنا إلا المشكل غير الإنسان يخصها إذا سيت فكون يخصها أي اليقين سيدي ربي سبحانه وتعالى أي مدى سيفك المشكل. أنت يملا داسي وصار رزقي كاس يضيق، أنت يملا التجنجح ينجح، أنت يملا داسي فك كل شيء المساكين. إذا ما يجي الدعاء هو أي غير سيدي أي غير العبد يسيدي ربي سبحانه وتعالى جات الحالة دا قال المضطر، ما قال المضطر ودا يحتاج جهد. الدعاء دي قال مع ناس دا تعترف العبودية سيدي ربي سبحانه وتعالى إذ انت يستحق العبادة. تعترف الربوبية، نسمى قال الربوبية سيدي ربي دا يتربى الخلق هي كل شيء إذا ديكا القتنا خاطر القتنا يموت. إذا ما قال الدعاء دا ديتي الخشوع الخلق يلي دي استضروا يضرب ربي سبحانه وتعالى هذا سيقبل. سيدي ربي انت إذا غنان دعوتي وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. إن دي ربي سبحانه وتعالى قالت الآية في القرآن الكريم: أجيب دعوة الداعي إذا دعان. الآية يتخدد قمس الآية نصيام. الآية دايرة تنين هن ربي فرض غير نصيام: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. يا مؤمن أن ربي سبحانه وتعالى يفرض غيفون أتظن أيون رمضان غير كان موسان يدرس 29 يوم من 30 يوم أيام معدودات. ولكن سيدي ربي أي سوال في الصيام تدود الآيات خينا ربي سبحانه وتعالى: أجيب دعوة الداعي إذا دعان. هن ونا يغران مدى الجوبغ ونا يغران مدى استجبغ، ولا إني يجدي سلان الشروط يدخلنا لني الدرس إن شاء الله. إن ربي سبحانه وتعالى في القرآن الكريم باش هذا سقران العباد نس: إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخلين. هان ويلي يبقي لا الكبر في الدعاء ورينا دي دقران هان ربي إملتني عدب. إذا دا نتفهم أن الدعاء ما يجان الدعاء هو تغريت غير ربي يجيت الحاجة دا تحتاج الخلق دائما لنا إلا وخاصة سكدات العبادة. إذا الدعاء ما كان الدعاء هو تغطي ربي. إجا السنة الأنبياء كل شيء، المرسلين كل شيء. إجا السلاح الإنسان المؤمن ما كان السلاح لقنا يقلب البيبان لقنا يوالو الخلق يشقياس الحال. السلاح نسوى أي غير ربي سبحانه وتعالى أن يفتح البيبان يزل الخير. إذا إجا السنة الأنبياء أين قال لك الحديث إن النبي صلى الله عليه وسلم قال الحديث إصحان يروى الإمام أحمد قال كتاب المسند الأدب المفرد الإمام البخاري ديتيني النبي صلى الله عليه وسلم: الدعاء هو العبادة. إن الدعاء ما يتجان هو العبادة. العبادة العبادة التضرع، العبادة الخضوع، العبادة الافتقار. ما كان مكينا الخلق ديت الفقير سيدي ربي سبحانه وتعالى برجع هذا سيستجب. الدعاء هو العبادة. خوينا النبي صلى الله عليه وسلم مكينا غير غرية الآية: وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. إنه سيدي ربي غير غلط يستجب غون. هان ويلي يلا الكبر في الدعاء ما تكش من جهنم: إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخلين. وكان في رمضان
يحتاج الخلق أي كترسل الأدعية أي قرا يا ربي بزاف لقتنا كرا يفطر لقتنا السحر نغدا أما سن رمضان لأن رمضان الصيام إجاية الحاجة يحلان داك تعطو الأجر بزاف الخلق خصها تورتي ضياع أين قال لك السنة الإنسان مؤمن لقنا يصوم أرسل يرا يفطر إلا جات الحديث دايتي النبي صلى الله عليه وسلم ذهب الظما وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله ما جاني ابتلت العروق سواء صغران إدا فد لز انتظر بربي يعني الغوسي خزل الأجر وثبت الأجر إن شاء الله بعد الصحابة التنين اللهم لك صمت يا ربي أيام يزوم وعلى رزقك أفطرت افترخ في رزقني فاغفر لي إنك أنت الغفور الرحيم إذا الدعاء يتخيح لنا التينيت يا ربي هاد أيام يزوم ورزوم غيا وديال غير كيين رزقني كاس فضرغ قبل الأعمال فتقبل مني إنك أنت الغفور الرحيم إذا كودا غينا ربي غراتي النبي صلى الله عليه وسلم يعلمها وما مليكش نقرا إذا رمضان إلا يس يعني ين الزمان داكي تعطو ربي الأجر تلاديس الحالا واللي غيظن لأن واللي غيظن يعني يصبر لله يفاد يصبر لله يلص الحالة نصدع في وقتنا يدعى سيدي ربي سبحانه وتعالى داش تستجاب لأن ربي دا يتحبو هذا صغريان دا إلا نقات الحالة دا يضافن دا الحالة نقاضافن دا يتين ربي القرآن الكريم أمن يجيب المضطر إذا دعاه يعني يولي يستجاب يولي إلا نقات الحالة إشقال لقتنا صغرى لقتنا صغرى إلا ديال الحديث إصحاب دا يتين النبي صلى الله عليه وسلم ثلاثة لا ترد دعوتهم وارد البال أتنكوني يعني لك الصيام رد البال الخير دا يسيلان إن النبي صلى الله عليه وسلم عندك راد مدن الدعاء نسن لقتنا غراني ربي ولاتني دي ترالا يعني بلا والو ضروري داسني يستجب وقتنا نغاس نتوجا اردسني فيها الخيراتان نغاس يدفع كان البلا دا يشقان ثلاثة لا ترد دعوتهم إلا ديسن الصائم حتى يفطر ودا يزوم أرسل يفطر إلا ديسن الإمام العادل ودا يتحكم الحق إلا دي جاسن دعوات المظلوم وانا يتظلم لأن وانا يتظلم داس يستجاب ربي يقول لربي إنا وانا يدي غراني الحالات الدول ما ردا استجبر يعني وخا يدي غرا لقتنا يدي غرا ماذا استجبر ثلاثة لا ترد دعوتهم الصائم حتى يفطر الإمام العادل دعوات المظلوم لقتنا ينزرا ما يزدين الدعوة الصائم الدعوة المظلوم صائم يعني الحالة ديال الافتقار هو يندي سنيكا الفقير يحتاج يسيد ربي سبحانه وتعالى ودا يزوم يضاف وريتشي وريسوي ودا يتظلم الكمت الاحتقار الكمت الهوان الكمت الظلم نتاع الدار غير سمدن لقتنا يوري ربي سبحانه وتعالى داس يستجاب لأن العلماء والنيران ينزغ البحر يخصت ميتنو يخصت تالف الوكتاتيني والنيران ينزغ البر يدور يقل البحر يخصت كان دبانات كان السيارات كان الحاجة ما تيصروحن والنيران إيقنا أي غير ربي سبحانه وتعالى يسقسيان يعني الناس مشتاين لانين السلف الصالح العلماء دايزون مشتاين لانين يقلنا الوكال الناس الدعوة مستجابة يجيك يستجاب ربي سبحانه وتعالى هني قلنا يقرب ولذلك جوا الآية من رمضان دايتيني ربي سبحانه وتعالى هان الكين يعني ما تستجبر يوانا يغران أجيب دعوة الداعي إذا دعان إن فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون صغير مدن أتستجبن أمن سيدي ربي سبحانه وتعالى يلي دي جاسن العقيدة يصحان هان ربي داسن يستجاب إذا الآية إن الأحاديث تاريخ تكية المشروعية دعاء رمضان الإنسان قد يفطر يخصت يضل بربات سيديس يقبل لقد يتسحر يضل بربات سيديس يقبل يحضر رمضان أو يستي الغيبة ولا النميمة ولا كلا الحاجة والرحلين يحضر تظليت نس يحضر الوقت نس دائما أرتكمن يقولون لبعض النماذج باش نختم لبعض الأمثلة الأنبياء كله دقراني ربي سبحانه وتعالى مي غاكي يعني السنة الأنبياء داس القصة سيدنا موسى عليه السلام سيدنا موسى عليه السلام يبعث تيدي ربي سبحانه وتعالى يعني إلى القوم سيك مصر باش يحارب فرعون داس نتيني كاين كان ربي النون وإني فرعون يعني يوز الناس كان الجنود تبعا باش تينغن يرولاسن يبيات المسافيتان يكيات يات الصخريتان اللي راح يداس مصر اللي راح فلسطين يعني غاريس من سمديان ينختلاز وريقين
يعني لا أوري مشير يعني تلادي سيات الحالة الدعاء يا فنتي رباتين سيدنا شعيب رانت أتسنتو اللي نسنت الناس ما كنت نتي حاصل تولي باش أول خلاط ندي مكساون الناس نتما خليك تعطلم انت سودي بان غي خاطر يجي بان وري غي يسو نكريني ويدولي ونراد نتي نخلط دي مكساون انا سالك سوان إن ربي سبحانه وتعالى ولما ورد الماء مدينا وجد عليه أمة من الناس يسقون ووجد من دونهم امرأتين تدودان امرأتين سنت مغارين أتحصر نتولي سنت تدود قال ما خطبكما إن سنت ماكم تياغن قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير ننتسرنا نسول لي أرسل قداني مساون بان غاتيكا يلا خلقي خاطر ولي غيخدم انت ما يسكت يدا يعاون سنتولي عليك سوان يجب الدمان يسوى سنتولي في سبيل الله دون تسكين نسن يدو سداو يتشرط إن ربي سبحانه وتعالى القرآن الكريم ثم تولى إلى الظل فقال ربي إني لما أنزلت إلي من خير فقير يا غوسيان مالو الناس يا ربي احتج يعني الخيرني أنا فقير إلى خيرك بمعنى نكين احتج الخيرني وراس النميرة الناس نكين على حالتين وتسكسيوت ري غادي تكفي الخير ما إذا سجران راح ندرباتين سيدنا شعيب إن أنت هايتي السوايغ يا الخلق الناس دوم تغرمتاز دينا ساغ باش هذاك يخلص بان غاينا السويد يدوني كرمت يطلع الله ديس الناس أول كتاختسن ويدخل دي ظن كويرا يدو الناس هذاك تغيات كترباتين يا تكترباتين نسيناك الناس يا ربي يا الناس يبانس يكتري تتمسكن وخدامة تنتفت ونوات يا أبت استاجره إن خير من يستاجر القوي الأمين الناس يكتري تتويت كانوا خدامة تنتفت ونوات خاشكو إيجا القوي نزغات كو يخدم كو دا غيسوا إيجا الأمين تلاديز الأمانة إذا كوينا إياه دعائنا كو ديسك العمل الخير إن ربي إني لما أنزلت إلي من خير فقير يا ربي حتى جاس الخير منك ربي يويزد الخير يعتار يدار لك يتشا يسوى يفاز الزوجة يسكن في غور سيدنا شعيب يات المدة إذا باش أو نطول الإنسان أين يسكر أتي سيدي ربي والصياغ القرآن والصياغ السنة إنايا الإنسان يسكن كران للخير يخصت أيضا بربي أتيدي كاسي قبل إذا هو أن يظن يضر بربي أتيدي كاسي قبل يجي الخير نضر بربي سبحانه وتعالى أتيدي يقبل الصلاة يقبل سيدي الصيام يقبل العمل الخير يجي العمل نختين لله نضر بربي سبحانه وتعالى أي صلاة لنا محمد السادس يعاون الشغل نضر بربي سبحانه وتعالى أدغي في الغياسي يعني المرض يتخلان وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.